يا سعود يا مشكاي ويش التدابير، لا تشتكي جور السنين وشطفها، جور السنين يحل ويمر ويصير. راجع حياتك واكثر الناس شوفها، الناس لاحقها من الوقت تأثير، وتصبر على باس السنين وصرفها. تميل ميلات المقادير وتغير، وان وصفت بتعذب اللي وصفها. احرص على قرب الرجال المناعير، اللي دروب المرجلة تحترفها، تلقى الخوتهم معزة وتقدير، ومجالس ما دنست من عرفها. لا قدر الله ثم رمتك المقادير، الرجل منهم وقفته لا وقفها، تسوالها فزعة صفوفه وطوابير، ما هو بلا شاف الصمايل حرفها. يقلط على الشدة كما سالم الزير، وتمن به الديرة وهو في طرفها. لما زهمته قام يشتح كما الطير، نظف جنحانه وكف عكفها. واهل الردى مالك وراها مداوير، جنب مجالسها وجنب ولفها. لو اضحك قدرك بالسنين المياسير، لابد في وقت القسى تكتشفها. تفرح بك الشمات لو ذنبك صغير، وتحتار باصغر غلطة تقترفها. يصير همك كبر هضبة شمنصير، لكن جنب معرفتها وعفها. لنذال رفقتها مهونه وتقصير، وتكثر على نفسك وتكثر حسبها. فالرفقة اللي ما تدلك على خير الله يلعنها ويلعن جدفها. فالرفقة اللي ما تدلك على خير الله يلعنها ويلعن جدفها. ولا ترادع جاهلين المحاضير، لو تعترض لك كلمة اللاش طفها. احفظ لسانك لا بلوك المعاثير، والكلمة اللي دون ميزانه خفها. يجوز ترمي كلمة دون تفكير، والصبح سودان القلوب تخطفها. واصدر اليا ما عفت صدار تبعير، لا ترتجيها واطلب الله خلفها. ترى النصيب يصيب ما فيه تغيير، لو تجبد امواج البحر وتغرفها. وعذر الرجال الوافية خله يصير، ابيك تعذرها وتقبل اسفها. العذر يقبل لا حصل فيه تبرير، من الرجال اللي صريح هدفها. وفي كل شيء قد تجوز المعاذير، الا على اعراض الرجال وشرفها، الا على اعراض الرجال وشرفها. وفي كل شيء قد تجوز المعاذير، الا على اعراض الرجال وشرفها. اقولها وانا الذي سلوتي غير، البعد عن ضيق البيوت وكنفها. اسج في خبت انكسته النواوير، حيث هوى روحي وحيث نصفها. واسواق الاسهم والذهب والدنانير، لو سلموها في يدي يصطرفها. ينوبها ملحة من ابن المناصير، ارعابها زهر الفياض وقطفها، ارعابها زهر الفياض وقطفها.